هيك كنت رح تدعسنا؟ انا على التلفزيون هلا. ايش بدنا نساوي؟ ديمقراطية هي 2022. طيب هات لنشوف شو حافظ امثال إلها علاقة بالشتوية، بالأشهر، بالفصول. مطرة نيسان تحيي قلب الإنسان. شهر شباط بشبط وبلبط وريحة الصيف فيه. كذبة نيسان. خبي فحماتك الكبار. لعمك آزار. بيقولوا عن آب؟ آب اللهاب. شباط. ما عليه رباط. كانون، شو كانون؟ نسيت كل شيء. خلصوا ما عاد في غير على عيني، الله يسلمك. بشبط وبلبط وريحة الصيف فيه. تموز بتغلي المي بالكوز. هاي هي الأشهر. دنبه مبلول. شو يعني ايلول دنبو؟ يعني اخرته مطر؟ يعني اخرته مطر، بده يجي مطر. مطرة نيسان تحيي قلب الانسان. والله شي على دلعونه صفيانه. هي غنية صارت.